5 باور 4 بلس 5 باور 4 بلس 5 باور 4 بلس 5 باور 4 بلس 5 باور 4. سمعت واحد قال لي يا مستر دي صعبة قوي، في واحد تاني قال له لا دي سهلة، احنا هنعملها على الكالكوليتر كلها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب الأعزاء برايمري 6 في الفاينل ريفيجن الخاصة بالماث. معاكم مستر سيد عبد الرحمن. النهاردة إن شاء الله هنراجع كل الماث الخاص بالسكند تيرم لبرايمري 6. إن شاء الله تقدر تلاقي الشيت ده موجود في صندوق الوصف تحت الفيديو، تقدر تحمله بكل سهولة، وكمان تقدر تلاقيه موجود على قناة التليجرام. طيب الشيت ده عبارة عن ايه؟ هو اول حاجة موجود معانا الكويشنز اللي احنا هنحلها مع بعض النهاردة، بلس ان في اخر البيجز هتلاقي ريمبر كاتب لك كل الرولز وكل الحاجات اللي انت محتاجها في الماث في السكند تيرم. اوكي طيب يلا كده نبدأ بينا مع بعض. بيقول لي choose the correct answer. -4 و absolute value ل -4. فانا هنا عندي -4 والابسوليوت فاليو -4. absolute value -4 طبعا دي هتبقى equal 4. طيب انت عندك -4 و4 which one is bigger؟ طبعا ال4 هي ال greatest one. طيب number 2 if absolute value of x equals 5 then x equals what؟ طبعا هنا لما يكون ال x inside ال absolute value فال value of x may be 5 or -5. يبقى نكتبها 5 و -5 لأن ال absolute value لل 5 هي equals 5 وال absolute value لل -5 هي equals also 5. طيب number 3 absolute value -9 plus L3. طيب هنا اول حاجة انت عاوز تعمل ايه؟ عاوز تعمل absolute value لل -9 هتبقى 9. 9 بلس ال3 هتبقى equals 11. فال 11 طبعا هي موجودة في الزد، هي belong للزد. طبعا ليه قلت belong؟ قلت السبست لان ده element مش set. number 4 the integer included between -5 و 3. انا هنا عاوز النمبر اللي يكون اللي between ال -5 وال 3. طب ايه النمبر اللي between -5 و 3؟ هتلاقي في -4 في -3 في -2 في -1 في 0 في 1 في 2. طب مين بقى في النمبرز دي؟ ال4 لا، ال5 also no، -2 ايوه، ال -2 دي هي included between ال -5 وال 3. طيب number 5 z positive union ال0 union الz negative. طبعا لما انا عملت z positive union ال0 union الz negative فده هيبقى equal الz الانتجر نمبر، ودي من ضمن الرولز اللي هتلاقيها في last pages. number 6 z difference z positive، يعني كأني بكنسل البوزيتيف من الz هيبقى equal z negative union الزيرو. انا كده كنسلت البوزيتيف فيبقى فاضل لي مين؟ الزيرو والزد نيجاتيف. طب نمبر 7 z difference ال n، انا هنا عاوز الزد difference ال n. طيب هنعمل ايه؟ ادي الزد difference ال n، يعني ال n دي اللي هي عباره عن الزيرو والبوزيتيف، فلما كنسل البوزيتيف والزيرو من الزي هيبقى equal الزد نيجاتيف. نمبر 8 الابسوليوت فاليو لابسوليوت فاليو -9 بلس 3 اوفر ال2، وبعدين عاوزين نعمل لها simplest form. طيب اول حاجه النيجاتيف ابسوليوت فاليو هتبقى نيجاتيف 9 بلس ال 3 هتبقى equals 12. طب ال 12 دي لما اعملها divided ال 2 هتبقى equal 6، تبقى equal كام؟ 6. طيب نمبر 9 8 over ال 4،
ال 8 over 4 ما تقولش ده fraction فيبقى not belong، لا الاول 8 over 4 لما اعملها simplify هتبقى equals 2 كاني بعمل divide، فال 2 هي belong للزد. number 10 absolute value negative 5 plus absolute value 7. ال absolute value negative 5 ب 5، ال absolute value 7 ب 7، 5 plus 7 تبقى equals 12. اوكي تمام. طيب تعال نشوف ال next question number 11. بيقول لي عندي set اسمها 7، يا ترى مع الزي هتبقى subset. انا دي set فما ينفعش اقول عليها belong، ال belong هي between element و set. number 12 the integer included between negative 5 and 3. فاكرين قلنا نعمل ايه؟ اول حاجه نكتب النمبر اللي between negative 5 وال 3، negative 4 negative 3 negative 2 negative 1 0 1 2. يا ترى مين النمبر في دول الموجود في التشويسز؟ هلاقي ان الزيرو هو اللي included between النيجاتيف 5 وال 3. اوكي تمام. تعالى كده نشوف next page. في number 13 هنا بيقول لي the smallest non-negative integer is. انا هنا عاوز ال smallest بس يكون non-negative. مين ال smallest non-negative؟ ايوه الزيرو. ايه ده؟ طب ازاي؟ لان انا الزيرو هو not negative and not positive، فعشان كده بقول ان ال smallest non-negative هيكون مين؟ الزيرو. number 14 عندي set 5 مع الزي very good تبقى subset. number 15 the greatest non-positive integer number. مين ال greatest non-positive؟ ال greatest non-positive ال greatest non-positive يبقى انا مش عاوزه يكون positive بس يكون greatest. يا ترى 0 ولا 1 ولا نيجاتيف 1 ولا otherwise يعني حاجة تانية خالص. طب النيجاتيف 1 النيجاتيف 1 بس يا مستر ده الزيرو كمان not positive، يبقى انا عاوز الجريتست. مين الجريتست فيهم؟ الزيرو ولا نيجاتيف 1؟ الزيرو. يبقى تاني الزيرو هو السمولست نون نيجاتيف وهو الجريتست نون بوزيتيف، يبقى هو الزيرو smallest non negative و greatest non positive. طيب number 16 the integer number just before the number negative 9. مين اللي before negative 9؟ كلمة before هنا يعني يكون less than النيجاتيف 9، فاللي less than نيجاتيف 9 هو النيجاتيف 10. تاني لما اقول لك before يبقى انا محتاج اللي يكون اللي smallest من النيجاتيف 9، تكون النيجاتيف 9 هي الجريتست. تمام؟ فالنيجاتيف 9 هي الجريتست يبقى السمولست منها هو النيجاتيف 10. number 17 x equal negative 4 y equals 5 then xy. يعني ايه يا مستر xy؟ يعني x multiply ال y، فانا هحط الفاليو بتاعت الاكس يبقى نيجاتيف 4 ملتبلاي الواي الفاليو بتاعتها 5. لما اعمل نيجاتيف 4 ملتبلاي ال 5 يبقى ايكوال نيجاتيف 20. نمبر 18 ذا additive inverse. ايه ده؟ يعني ايه يا مستر additive inverse؟ قال لي يعني بنعمل تشينج للساين. تشينج لمين؟ للساين. ف 2 لما اعمل لها تشينج للساين بتاعتها تبقى نيجاتيف 2. طيب the multiplicative neutral of integer. فاكرين المالتيبليكيتيف نيوترال دي يعني ايه؟ المالتيبليكيتيف نيوترال يعني المالتيبليكيتيف ايدنتيتي ده ال1. اما لما اقول لك الاديتيف نيوترال اللي هي الاديتيف ايدنتيتي يبقى 0. يبقى في فرق بين المالتيبليكيتيف نيوترال والاديتيف نيوترال. المالتيبليكيتيف نيوترال ده ال1، اما الاديتيف نيوترال يبقى مين هو؟ الزيرو. تمام. طيب تعال نشوف question number 20. بيقول لي نيجاتيف 7 باور 0. اول حاجه نيجاتيف 7 باور 0 دي ب1 صح؟ بس في نيجاتيف هنا outside the bracket يبقى النيجاتيف 1. يبقى خلي بالي الباور هنا على النيجاتيف دي على البراكت ده، فالباور 0 ده over any number ب 1. طب في نيجاتيف هنا outside the bracket يبقى عندي كمان نيجاتيف 1.
طب الباور عاوزين نعملها simplify. 6 باور 2 تايمز 6 باور 3 over 6 باور 5. قال لي نعمل فراكشن الاول. 6 باور 2 تايمز 6 باور 3 في الملتبلاي بنعمل بلس للباور، يبقى 6 باور 5 over 6 باور 5. ده ديفايد، يبقى هنا هنعمل ماينس للباور، يبقى 5 ماينس 5 يبقى 0. طب any number باور 0 ب 1. اوكي طيب نمبر 22 بيقول لي if x equals 3 y equal negative 4 then the negative number from the following. ايه يعني ايه negative number of from the following؟ يعني لما اعمل substitution، يعني ايه يا مستر substitution؟ يعني احط الفاليو بتاعت الاكس واحط الفاليو بتاعت الواي، مين في دول اللي هيديني الريزلت بتاعتي بنيجاتيف؟ يبقى انا هنا محتاج اعمل substitution لكل واحده من دول. فهنا الاكس ب 3 بلس الواي نيجاتيف 4 باور 2، بس خلي بالك بعد اذنك حطها between bracket باور 2. ليه between bracket باور 2؟ عشان النيجاتيف دي تبقى مع الباور كمان. فلما اعمل ده على الكالكليتر هيطلع معايا ب 19. ايه ده مش نيجاتيف، يبقى ده كده يا مستر رونج، نعمل له اريز، يبقى ده ما ينفعش معايا. طيب نمبر 2 انا عاوز اكس باور 2 يبقى 3 باور 2 تمام، ماينس الواي يعني النيجاتيف 4. فلما اعمل 3 باور 2 ماينس النيجاتيف 4 هتبقى هنا 9 بلس ال 4 تطلع معايا 13. ايه ده طلع برضه بوزيتيف، برضه ده مش عاوزه لان هو بيقول لي انا عاوزه يكون بنيجاتيف. طيب تعال نشوف لتر سي. اكس باور 2 يبقى انا هعمل 3 باور 2 بلس الواي يعني النيجاتيف 4 باور 3. لما اعمل ده على الكالكليتر هيبقى 9 بلس، واعمل ده على الكالكليتر يطلع لي 64 بس نيجاتيف. هعمل بقى البلس بتاعتي هيطلع معايا بنيجاتيف في 55. طلعت دي نيجاتيف، يبقى هي دي الكوريكت انسر بتاعتي. يبقى انا بعمل سبستيوشن للفاليو اوف اكس والفاليو اوف واي واشوف مين في التشويسز دي هيديني الريزلت بتاعتي بنيجاتيف. اوكي طيب نمبر 23 نيجاتيف 357 all باور 0. احنا اتفقنا ان any number باور 0 ب 1. طيب نمبر 24 5 باور 4 plus 5 باور 4 plus 5 باور 4 plus 5 باور 4 plus 5 باور 4. سمعت واحد قال لي يا مستر دي صعبة قوي، في واحد تاني قال له لا دي سهلة، احنا هنعملها على الكالكليتر كلها وهتديني الريزلت وابدأ اجرب كل واحدة من دول. لا احنا مش هنعمل كده. بص البيز هنا عندك بايه؟ ب5. طب ask myself، اسأل نفسك كده، اسأل نفسي، اسأل نفسي ask yourself، اسأل نفسك ال5 دي معمول لها repeated 5 times 1 2 3 4 5. تروح عامل add 1 للباور. تعمل ايه؟ add 1 للباور تبقى 5 باور 5. لا تاني كده يا مستر، تعال نشوف example تاني. 3 باور 5 plus 3 باور 5 plus 3 باور 5. ايه ده البيز هنا 3 معمول لها repeated 3 time، يبقى تعمل add 1 للباور تبقى equal 3 باور 6. ده على طول يا مستر. طب لو انت عندك يا مستر 5 باور 2 plus 5 باور 2، البيز هنا كام؟ 5 بس مش معمول لها يا مستر repeated 5 times، يبقى دي using calculator. تعمل use للكالكليتر، يبقى هنا 25 plus 25 يطلع equal 50. يبقى لو البيز عندي نفس النمبر بتاع الريبيتيشن الريبيتد بتاعتك يبقى تعمل plus 1 للباور. اوكي تمام. طيب تعال نشوف question number 25. بيقول لي نيجاتيف 1 باور 100 بلس نيجاتيف 1 باور 101. برضه سمعت واحد قال لي نمسك الكالكليتر ونعملها. انت ليه مستعجل على الكالكليتر؟ النيجاتيف 1 باور 100 هو ال 100 دي ايفن ولا اود؟ ايفن، يعني هتكنسل النيجاتيف. طب النيجاتيف 1 باور 101 قال لي ده الباور ده اود، يبقى هتعمل ليف للنيجاتيف. فعندي بوزيتيف وعندي نيجاتيف، لما اعملهم بلس يبقى ايكوال 0 لان هما نفس النمبر 1 وده 1 بس ده بوزيتيف وده نيجاتيف،
يبقى السم بتاعهم هيكوال كام؟ equal 0. طيب number 26 the 5 minus x power 3 plus 2x equals 7 is of space degree. الايكويجن دي عاوز اعرف الديجري بتاعتها. الديجري بتاعت الايكويجن هي الهايست باور، بس هايست باور لمين؟ of variable. اهم حاجه البوينت دي highest power للفاريبل. فالفاريبل هنا x و x، هنا x باور 3 وهنا x باور 1، يبقى دي third degree. تمام. number 27 the solution set in z of equation 4x plus 1 equals 9. اول حاجه في عندك two ways، يا تقعد تجرب كل واحده من السوليوشنز التشويسز اللي عندك، يا اما تعمل لها solving عادي بالستبس بتاعتك، وده الافضل ان تاخد 4x plus ال 1 equal negative 9، ال 1 in another side negative، يبقى 4x equal negative 9 minus ال 1 يبقى ال 4x equal negative 10، يبقى هنعمل divide ال 4 يبقى negative 10 over ال 4 يبقى equal ده يا مستر هيطلع معايا بنيجاتيف 5 over 2، بس ده doesn't belong to z، يبقى السوليوشن سيت هنا بايه؟ ب 5. اوكي؟ طيب نمبر 28 بيقول لي if 3x equals negative 12 x belong لمين؟ للزي positive. the solution set is what؟ اول حاجه انت عندك هنا multiply، يبقى نعمل divide by 3 يطلع معايا بنيجاتيف 4، بس النيجاتيف 4 يا مستر doesn't belong to z positive، يبقى السوليوشن سيت بايه؟ ب 5. طيب نمبر 29 the 4x plus 3 equals 7 is of the space degree. عاوز اعرف الديجري بتاعت الايكويشن دي. فين الفاريبل؟ x. طب الاكس دي يا مستر باور وات؟ باور 1، يبقى هنا first degree. طيب نمبر 30 خلي بالك من 30 ده من التريكات اللي ممكن تيجي لو حب يجيب لي تريكايه. if x plus 3 is the additive inverse of negative 4. طيب اعمل كفر ل x plus 3 دلوقتي. ايه الاديتيف انفرس للنيجاتيف 4؟ ال4 ده الاديتيف انفرس، هو ده الاديتيف انفرس، يعني تعمل x plus 3 equals 4. ايه ده؟ دي بقت equation، يبقى البلس in another side minus، يبقى الاكس equal 4 minus 3 تبقى equals 1. تاني انا هنا عاوز الاديتيف انفرس نيجاتيف 4، يبقى 4 ما اختارش ال 4 لان هي اوريدي مش موجوده. تمام. طيب حتى لو موجوده مش هختارها. طب هعمل ايه؟ قال لي الاكس بلس 3 دي هي ايكوال لل 4 الاديتيف انفرس للنيجاتيف 4، فبقى عندي ايكويشن هعمل سولفنج الايكويشن عادي خالص. البوزيتيف ان انذر سايد نيجاتيف فبقت الاكس ايكوالز 1. نمبر 31 if x minus 5 equal negative 9 x belong to n then solution set equals what؟ اول حاجه انت عندك negative in another side positive، يعني الاكس equal negative 9 plus ال5 تبقى equal negative 4. ايه ده بس يا مستر الاكس belong لمين؟ للn، يبقى دي doesn't belong للn، يبقى السوليوشن سيت ب 5. اوعى تتسرع وتكتب السوليوشن سيت من غير ما تعرف هي في اني سيت بالظبط. اوكي؟ تمام. تعال نشوف next question. بيقول لي هنا في 32 the greatest number which satisfies the inequality x more less than or equal. نخلي بالنا ان دي كده اسمها less than or equal. تمام؟ يبقى دي كده less than، اما لما تكون كده تبقى more than، طبعا لو في داش هنا تبقى more than or equal. طيب نرجع تاني. فهنا بنقول ان ال greatest number، انا عاوز ال greatest number اللي satisfy. يعني ايه satisfy؟ يعني بيخلي لي الانيكواليتي دي correct او true. طيب فالزيرو هو لو انا حطيت زيرو هنا مكان الاكس هيبقى less than ال 1؟ يس. تمام. طب ال 1 ده equal لل 1 يبقى يس.
طب نيجاتيف 1 قال لي ده النيجاتيف 1 less than ال 1. yes of course. طب النيجاتيف 2 برضه النيجاتيف 2 less than ال 1. ايه ده؟ طب انا عاوز اخد اني نمبر بقى من دول، اني تشويس. هو بيقول لك الجريتست 1، الجريتست نمبر. مين الجريتست نمبر؟ طبعا ال 1. ليه؟ لان النيجاتيف 2 smallest، نيجاتيف 1 smallest، ال 0 وال 1 which one is bigger؟ ال 1. تمام؟ طيب 33 the solution set of inequality negative 2 less than x less than 0. يعني كأني ببساطة بقول لك الاكس هنا هي between negative 2 و 0. what is the numbers between ال negative 2 and 0؟ هلاقي في عندي negative 1 only، هو النيجاتيف 1 بس. تمام؟ طيب question number 34 the solution set of the inequality 3x plus 1 more than 1. أول حاجة ادي 3x plus ال 1 more than ال 1. البوزيتيف in another side negative، يبقى ال 3x more than 1 minus 1، يبقى ال 3x more than ال 0. هنا في multiply هنعمل divide، يبقى ال x more than 0 divide ال 3، يبقى ال x more than ال 0. طيب ايه السوليوشن سيت بقى بتاعتي؟ ان انا هقول كل النمبر اللي more than ال 0. مين كل النمبر more than ال 0؟ ده ال 1 وال 2 وال 3. ايه ده؟ 1 وال 2 وال 3 و 4 and so on. يبقى ده كده مين؟ Z positive. تمام؟ يبقى انا قلت كده ال 1 2 3 4 and so on، ده كل البوزيتيف يا مستر، يبقى Z positive. تمام. طيب تعالى كده نشوف question number 35 all the following numbers satisfy the inequality x less than negative 3 except يعني كل النمبرز دي هي true، هتعمل لي satisfy للانيكواليتي دي، بس في نمبر هيكون wrong. طيب يا ترى النيجاتيف 5 less than negative 3؟ of course. طيب negative 6 less than negative 3؟ yes of course. طب negative 2 less than negative 3؟ no is greater than. يبقى هو ده، لان لو لقيت negative 4 هتلاقي negative 4 less than negative 3. تمام. number 36 if a is negative 2 and 2b 1 2 then AB length unit بتاعتي. انا عاوز اعرف length unit بتاعت ال AB. طيب اول حاجه لو بصيت على الاوردر بيردز بتاعت ال A وال B هتلاقي فيه coordinate same. ده ال Y اهو، ال Y coordinate same similar، يبقى كنسلتهم وهعمل negative 2 minus ال 1 بس inside absolute value. يبقى انا بعمل ايه؟ بعمل دول كده minus بس inside absolute value. فلما اعمل نيجاتيف 2 minus 1 يبقى نيجاتيف 3 inside absolute value يبقى equal 3. طيب number 37 the image of point 3 و 3 by translation negative 1 و 2. انا عاوز اعمل translations، يبقى انا هعمل add plus x with x y with y، يبقى 3 و negative 1 يبقى 2، 3 و 2 يبقى 5، يبقى 2 and 5. اوكي؟ تمام. تعالى كده نشوف next question. دي بالنسبة لي هي أهم الكويشنز اللي ممكن تلاقيها في التشويسز في أي exam. اوكي؟ number 38 the image of negative 2 negative 1 by translations x minus 1 y minus 2 is what؟ ايه الاكس والواي دول؟ كنسلهم، ملهمش أي لازمة. يعني بيقول لي اعمل الاكس مع الاكس والواي مع الواي، فبنيجاتيف 2 بلس نيجاتيف 1 يبقى عندي نيجاتيف 3، نيجاتيف 1 بلس نيجاتيف 2 يبقى نيجاتيف 3، يبقى الكوريكت انسر هي letter A. طيب 39 a surface area of circle of diameter 7. الديامتر بتاعي ب 7، ما فيش حاجه اسمها بجيب الاريا بتاعت السيركل بديامتر، يبقى انا محتاج هنا الراديوس. الراديوس هو الهاف بتاع الديامتر، يبقى هاف ال 7 يبقى equal 3.5. طب السيرفيس اريا اللي هي الاريا اوف سيركل هي equal باي r باور 2. الباي هنا هو الجيفن بتاعي ب 22 over 7،
multiply R اللي انا عملتها 3.5 بس باور 2. لما اعمل ده على الكالكوليتر هيطلع معايا ب 38.5. اوكي طيب number 40. A circle its diameter is 16. الديامتر هنا ايه 16. برضو انا محتاج اجيب الراديوس، يبقى الراديوس هيبقى equal 8 سنتيمتر. طيب its surface area، انا هنا عاوز اعمل calculate الاريا، بس بص بقى هنا equal space by. ايه الباي دي يا مستر؟ يعني هو مش عاوز يحط الفاليو بتاعت الباي، مش عاوز يحط ال 22/7 او 3.14. طب هنعمل ايه؟ قال لي كل اللي انا هعمله هعمل r باور 2 بس، يعني ال 8 باور 2 تبقى equal 64. اوكي طيب number 41. A surface area of circle of radius. المرة دي بقى given radius، يبقى انا هنا عندي هعمل by r باور 2 يبقى 22/7 times ال r اللي هي 14 باور 2. لما اعمل ده على الكالكوليتر يبقى equal 616 سكوير سنتيمتر. طيب number 42. A cube of edge length is a 6. الكيوب الedge length بتاعته بكام؟ ب 6. then its total area التوتال اريا هي عبارة عن 6 edge باور 2، وده اللو اللي هتلاقيه في موجود في اللاست بيجز تحت في اخر الشيت ده. طيب يبقى 6 هعملها ملتبلاي الايدج لينث ب 6 يبقى 6 باور 2. لما اعمل ده على الكالكوليتر هيطلع معايا 216. number 43. A sum of edges length of a cube is 24. ايوه الsum of edges. المستر لما كان قايل لي sum of edges نعمل divided 12، وبرده ده هتلاقيه موجود عندك في الشيت اللوز ان انا اقدر اجيب الايدج ازاي. يبقى انا اول حاجه هعمل calculate الايدج لينث ان انا 24 اعمل لها divide 12 يطلع معايا ب 2 سنتيمتر، ده الايدج لينث، وهو ده اللي هو طلبه مني. بيقول لي then its age length is what؟ طبعا 2. number 44. if lateral area of a cube is 64. lateral area يعني lateral area ب 64. طب ما هي lateral area دي هي عبارة عن 4 age باور 2 ب 64، يبقى ال age باور 2 يبقى عبارة عن 64 divide ال 4 صح كده؟ يطلع معايا equal 16. تمام، ده مين؟ ال age باور 2. طب هو بيقول لي find what total area، يبقى ال total area هي عبارة عن 6 age باور 2، يعني نعمل 6 multiply 16 بس من غير باور 2. ليه؟ المفروض نعمل باور 2 يا مستر. لا انا ما جبتش الايدج، انا هنا عملت كالكوليت لمين؟ للايدج باور 2. تصدق صح؟ يبقى 6 multiply 16 ب 96. اوكي تمام. طيب تعالى كده نشوف question number 45. بيقول لي هنا يا شباب if a total area المرة دي بقى الجيفن التوتال اريا التوتال اريا هي عبارة عن ال 6 age باور 2. طيب التوتال اريا الجيفن بتاعتها بكام؟ ب 24، يبقى 24 equal 6 age باور 2. يبقى اول حاجة كانسل ال 6 دي ان انا اعمل divide by 6، يبقى ال age باور 2 24 divide ال 6 يبقى equals 4. ده مين يا مستر؟ الايدج باور 2. طب الايدج بس الايدج باور 2 يعني ايه؟ يعني age times itself. طب ايه النمبر اللي انا اعمل له times itself يبقى equal 4 ال 2. اوكي يبقى هنا عندي ال 2 ده الايدج لينث. طيب تعال نشوف نمبر 50. بيقول لي يا مستر هنا في 50 if a total area of a cube is a 600 square centimeter then a face area is what؟ اول حاجه ده التوتال اريا، يبقى التوتال اريا المستر لسه قايل لي ان هي عباره عن 6 age باور 2، فانا عندي 600 equal 6 age باور 2، يبقى انا هعمل divide by 6 يبقى الايدج باور 2 هيطلع معايا ب 100. طيب
هو بيقول لي ايه؟ then a face area. ايه بقى الفيس اريا دي؟ اللي هي الايدج بار 2. يا راجل والله بجد. الايدج بار 2 دي هي الفيس اريا، يبقى هنا equal 100. طب يا مستر لو كان طالب من الايدج، هشوف النمبر اللي انا عملت له تايمز اتسلف يبقى equal 100، هيطلع معايا ب 10. يبقى ده الايدج، اما ده الفيس اريا. طيب نمبر 56 a parameter of one face. المستر قال لي لما يكون في عندك parameter اعمل divide 4 to find the age length. يبقى 20 divided 4 يطلع ب 5 سنتيمتر، يبقى الايدج بكام؟ ب 5. طب هو بيقول لي find total area، يبقى التوتال اريا هي عبارة عن 6 age power 2، يبقى هعمل 6 multiply 5 power 2، يبقى يطلع معايا ب 150. Number 57 if the total area of a cube is 150. إذا التوتال اريا نفس الكلام، بس أنا بقى هكنسل البوينت دي عشان أنا عندي نفس اللو أهو، تمام، وهنشتغل بيه. التوتال اريا ب 150، يبقى أنا عندي الإيدج بار 2 هعمل ال 150 divide ال 6 يطلع معايا equal 25. ده الايدج باور 2. يبقى الايدج بس النمبر اللي انا اعمل له تايمز اتسلف يبقى 25. ده ال 5 يا مستر. طيب هو بيقول لي find its volume، يبقى الفوليوم بتاعي هو عباره عن age multiply age multiply age، يبقى 5 multiply ال 5 multiply ال 5 equals 125. تمام. طيب number 58 is the volume. يا مستر انا كنت عاوز اسالك سؤال، هي مش volume دي كانت موجوده عندنا في first term؟ بس احنا الماث اللي هو accumulative. يعني ايه accumulative؟ يعني كله مكمل بعضه. اوكي. طيب if a volume of a cube is 1000 cubic centimeter، الفوليوم ب 1000. طب يبقى الايدج لينث ب 10 عشان 10 times 10 times 10 ب 1000. طب then it's total area، التوتال اريا يبقى هنعمل 6 age power 2، يبقى 6 multiply 10 power 2 يبقى equals 600. اوكي تمام. طيب لغايه هنا انا شايف ان بنحاول دايما نلم كل الاجزاء اللي موجوده في المنهج. طيب number 59 in the cube each face is what؟ طبعا الكيوب الفيسز like square، اما الكيوبويد each face like rectangle. طيب number 60 the area of one face of a cube equal space total area. هي مش التوتال اريا دي 6 age power 2 اللي هي 6 multiply area face، يبقى لما اقول لك الاريا of one face هي 1/6 of total area، اما 1/4 of lateral area، يبقى الاريا of one face of a cube هي 1/6 of total area 1/4 of lateral area. الكيوب how many vertices؟ الفيرتيسز عنده يا مستر 8 vertices 12 edges و 6 faces. تمام. طيب 62 parameter of square side length 1 centimeter. parameter of square side length centimeter. البارامتر بتاعت السكوير السايد لينث بتاعته ب 1. البارامتر بتاعت السكوير سايد ملتبلاي ال 4، يعني نعمل 1 ملتبلاي ال 4 يبقى ايكوال 4. تمام. طيب التوتال اريا اوف ا كيوب ايكوال اريا اوف 1 فيس ملتبلاي ال 6. تمام. Number 64 the lateral area of cuboid with length 3 width 2 and height 5. انت عاوز مين؟ اللاترال اريا اوف كيبويد. طبعا احنا متفقين ان اللاترال اريا اوف كيبويد هي ايه؟ هي parameter of base multiply الهايت. يبقى انا محتاج اجيب البارامتر، فانا عندي ده length و width، يبقى انا هعمل length plus ال width all multiply by 2، بعد كده هعمل multiply الهايت، يبقى انا هعمل 3 plus ال 2
all multiplied by 2 multiply ال 5. 3 plus 2 5 multiply 2 10. 10 multiply 5 يبقى انا عندي ب 50. طيب number 65. If the lateral area of cuboid is 140 and the dimensions of its base 4 and 6 then its height what؟ يبقى انا هنا محتاج اعمل finding out لمين؟ للهايت. يبقى هعمل lateral area divided البارامتر. يبقى lateral area هنا عندي 140 divide البارامتر يبقى 4 plus ال 6 10. 10 times 2 ب 20. لما اعمل ديفايد هيطلع معايا ب 7 سنتيمتر ده الهايت. اوكي تمام. تعال نشوف next question number 66. بيقول لي the lateral area of cuboid with 3 2 and the height is a 4. ده لسه قايلينها في question number 64. تمام. يبقى احنا قلنا برضه هنعمل ايه؟ هنعمل البارامتر multiply الهايت. طبعا دي نفس النمبرز فهيطلع معايا ب 70. اوكي سوري مش 70 ولا 50 سوري ويت نعملها كده تاني مع بعض. ادي هنا بارامتر multiply الهايت يبقى 3 plus 2 5 multiply 2 10. 10 multiply 4 ب 40. هنا 40. تمام. طيب number 67. if the lateral area of cuboid 120 والdimensions بتاعت البيز ب 4 and 6 عاوز يعمل calculate الهايت. يبقى الهايت هنا هي عبارة عن lateral area divided البارامتر. يبقى 120 divide ال 4 plus ال 6 10 times ال 2 ب 20. لما اعملهم divide يطلع ب 6 سنتيمتر. تمام. number 68. measure of angle of circular sector whose area represent fourth from the area of circle. طبعا طالما اداك fraction تاخد الفراكشن تعمل له multiplying ب 360 يطلع معايا equals 90. يبقى عشان اقدر اعمل calculate للميجر بتاعت الانجل السنترال انجل فباخد الفراكشن الريشيو بتاعتي اعملها تايمز ال 360. طيب نفس الكلام في 69 25%. ال 25% يعني اعمل 25 over 100 برضه تبقى equal 1 over 4. ف 1 over 4 اعمل لها times 360 تبقى equal 90 degree. اوكي هو بس بشكل تاني ان هو مديهاني هنا percentage وكان هنا مديهاني ب form fraction. اوكي تمام. تعال نشوف next page. A class has 40 pupils. 30% of them play football, 50% play basketball, and 20% play handball. Then football has how many pupils؟ طيب أول حاجة أنا عندي الفوتبول فين البرسنتج بتاعتها؟ أهي أدي 30 play football يبقى أنا هعمل 30 over ال 100 multiply التوتال بتاع البيوبلز multiply ال 40. هلاقي ال 2 0 دول يكنسلوا مع ال 2 0 دول يبقى 3 times ال 4 over ال 1 يبقى equal 12. طبعا ممكن نعملها على كالكوليتر على طول. اوكي تمام. number 71. measure of angle of circular sector whose area represents third يبقى هعمل 1 over 3 multiply 360 يبقى equal 120. برضو بشكل تاني 20% يبقى 20 over ال 100 multiply ال 360 لما كنسل ال 2 0 مع ال 2 0 يبقى equal 72. طبعا انا بكنسل لان مش معايا كالكوليتر دلوقتي. انت متاح ليك تعمل ده على الكالكوليتر مره واحده. طيب بيقول لي بقى هنا ايه في نمبر 73 a pie chart whose angle measure is 60. يعني انت عملت باي شارت فلقيت فيه circular sector الميجر بتاعته الانجل بتاعته ب 60. انا بقى عاوز اعرف السيركلر سيكتور ده represent الاريا بتاعته represent of circle area هيبقى قد ايه من الاريا بتاعت السيركل. فكل اللي انا هعمله هعمل 60 over ال 360 يبقى انا بعمل هنا divide الميجر divide ال 360
لما اعملها ديفايد يطلع معايا ب 1 over 6. تمام؟ طيب هي ايه بقى ال 360 دي؟ اهي في نمبر 74. The sum of measure of angles of sectors about the center of circle is 360. اوكي؟ تمام. طيب تعال نشوف next question number 75. بيقول لي هنا a regular coin is tossed، يعني عملت لها throw 1000 times. Then the most expected number to get head. طيب أول حاجة الكوين بتاعتي فيها head صح؟ وفيها tail. تمام؟ يبقى أنا عندي ال probability بتاعت الهيد هيطلع معايا بكام؟ 1 over 2. فال 1 over 2 هعمل لها multiply ال 1000 يبقى equal 500. طيب فين بقى النيرست لل 500؟ يا ترى ال 600؟ لا. ال 999 برضو لا. طب هنا ده 496 دي نيرست، وعندي 503 برضو نيرست. طب مين النيرست مور؟ يعني مين النيرست اكتر؟ لو انت جيت هنا عملت كاونت ل 500 هتلاقي فاضل لك 4 ده الريميندر، وهتلاقي هنا في more than 3 يبقى ده النيرست مور، يبقى 503 هي النيرست اكتر. اوكي تمام. نمبر 76. if a die is rolled once، die عملت لها throw او عملت لها rolled one time، then probability of getting number 6 هو how many 6؟ اول حاجه الداي السامبل سبيس بتاعتها ايه هي؟ قال لي 1 و2 و3 و4 و5 و6. تمام. طب انا عاوز البروبابيلتي بتاعت ال6 هو how many 6؟ هي 1 والنمبر اوف سامبل سبيس 6 يبقى 1 over 6. طب تعالى نشوف question number 77 برضه داي، بس انا المره دي عاوز ايه؟ الايفن ال2 ال4 ال6 يبقى 3 over التوتال 6، بس مش هلاقيها ليه؟ لان لازم اعمل simplify يبقى 1 over 2. طب تعالى نشوف number 78. بص getting number ايه ده؟ ايه الساين دي يا مستر؟ ما احنا قلنا الساين دي يعني less than or equal 3. فمين ال less than or equal 3؟ ال1 وال2 وال3، يبقى انا كده عندي 3 over 6 برضو يبقى 1 over 2. ايه ده؟ طب بص 79 كده ده الاكس more than or equal 3 و less than or equal 5، يعني between ال 3 وال 5 اللي هو ال 4، بس 3 في هنا equal يبقى كمان ال 3 معايا، وال 5 equal يبقى كمان ال 5 معايا، يبقى 3 و 4 وايه؟ و 5، يبقى انا عندي 3 over 6 ب 1 over 2. اوكي؟ تمام. تعال نشوف next page. بيقول لي if the probability of success student is 60% then probability of his failure. اول حاجه ان احنا لازم نبقى عارفين ان السم بتاع all probabilities equals 1، وال1 هنا means 100%. فانا عندي البروبابيلتي بتاعت السكسس بتاعت student ب 60، يبقى الفيلر بتاعته ان احنا نقدر نعمل 100 minus ال 60 تبقى equal 40%. اوكي تمام. number 81. a bag contains 5 red balls 2 green and 3 white balls, then the probability of red or white ball. اول حاجه محتاجين نعرف السامبل سبيس، عندك red عندك green وعندك white. تمام. طيب عندي ايه تاني؟ النمبر اوف اس هو how many balls؟ عندي 5 و 2 7 plus 3 يبقى عندي 10 balls. طب هو عاوز probability of red or white، يعني red هي 5 و white 3 يبقى 8 over 10 must be make in simplest form تبقى equal 4 over 5. number 82. cards are numbered from 1 to 24 يبقى السامبل سبيس بتاعتي هي عبارة عن set from 1 to 24. تمام. a card is drawn randomly then the probability of that the card carries a multiples of 4. ايه بقى يا مستر multiples of 4؟
يعني التايم تيبل اوف 4. طب ايه التايم تيبل اوف 4؟ في 4 تايم 1 4، في 4 تايم 2 8، 4 تايم 3 12، 4 تايم 4 16، 4 تايم 5 ب 20، 4 تايم 6 ب 24، 4 تايم 7 ب 28 وستوب. ليه؟ لأن الكاردز from 1 to 24 يبقى ده كانسل. طب النمبرز دي already exist. طب how many number؟ عندي 1 2 3 4 5 6 يبقى 6 over 24. لما اعمل samples to 4 يطلع لي 1 over ال 4. تمام. Number 83. If the probability of occurrence of an event is 3 over 5, then probability of non-occurrence. فاكرين السكسس والفيرر؟ نفس الكلام بالظبط. بس انا هنا مش عندي 100. ليه؟ لان انا عندي ده fraction، ده number. يبقى انا هعمل 1 minus 3 over 5 يبقى equal 2 over 5. اوكي تمام. طيب تعال نشوف question number 84. question number 84 بيقول لي ايه؟ بيقول لي as choosing a letter randomly from the letters of the word منى. انا عندي word اسمها منى، نيم اهو. الword دي انا اخترت منها letter randomly، فانا عاوز probability of choosing letter M. طب هو how many M؟ 1M. طب how many letters؟ 1 2 3 4 يبقى 1 over ال 4. اوكي تمام. probability of A equals 0. هو مين اللي كان equal 0؟ ده ال impossible event. طب ال sure event 1. طب ال certain event also 1. طيب a coin was tossed once. عندنا coin عملنا لها tossed. طب probability of getting tail 1 over 2. طب head 1 over 2 also. A die rolled once, then probability of getting number 5. أنا عندي كام 5 في الداي؟ هي only 1. و how many numbers؟ 6 يبقى 1 over 6 also. A die is rolled once. probability of getting odd. مين الأود اللي في الداي؟ 1 و 3 و 5 يبقى أنا عندي 3 over 6. أعمل samples 4 يبقى 1 over L2. If a die rolled once, then probability of getting a number less than or equal to. less than or equal to أنا عندي 1 ده less than L2 or equal يبقى كمان L2. يبقى عندي كده هعمل 2 over 6 صح؟ يبقى أنا هعمل 2 over L6. لما أعملها simplify يطلع معايا ب 1 over L3. اوكي تمام. تعال نشوف next page، ودي بقى هنبدأ في الاساي problem. اوكي يلا بينا مستعدين. هنا بيقول لي use the properties of addition in Z to find negative 17 plus 19 plus 17. اول حاجة ممكن نعمل النيجاتيف 17 plus ال 17 plus ال 19. كده انا عملت replace between ال 19 وال 17. يبقى انا كده عملت commutative. لازم اكتب له البروبابيلتي اللي انا عملت لها using negative 17 plus ال 17 هعملهم inside bracket plus ال 19 عشان دول اللي هعملهم plus. يبقى ده كده associative. negative 17 plus 17 ده equal 0 plus 19. طب ليه equal 0؟ عشان ده additive inverse. 0 plus 19 يبقى equals 19. ليه؟ عشان الزيرو additive identity. اوكي تمام. ده كان question number 1 ان انا اعمل using للproperties of addition. طيب تعال نشوف using properties of multiplication اللي هي distributive او distribution property.
negative 35 times negative 42 plus negative 35 times ال 52. لو خدت بالك هتلاقي النيجاتيف 35 دي repeated، فانا هعمل نيجاتيف 35 one time multiply وهعمل open bracket وهكنسلهم من الكويشن، يبقى remainder نيجاتيف 42 plus ال 52. كده انا عملت distribution property. تمام. بعد كده نيجاتيف 35 multiply هعمل البلس عادي يطلع معايا ب 10. نيجاتيف 35 multiply ال 10 يبقى نيجاتيف 350. اوكي؟ تمام. تعال نشوف next question. ده الباور. بيقول لي find the value of each of the following in simplest form. طيب انا كل اللي انا هعمل الفراكشن بتاعي وهعمل النيميريتور ان انا هعمل بلس للباور، يبقى 4 بلس ال 5 يبقى equal 9، وادي 7 باور 7. ده ديفايد يبقى انا هعمل ماينس للباور يبقى 7، 9 minus 7 يبقى equal 2. 7 باور 2 equals 49. اوكي؟ تمام. تعال نشوف next page و next question. negative 3 power 3 multiply negative 3 power 4 over negative 3 power 5. أول حاجة دي negative 3 هعمل بلس للباور يبقى باور 7، وادي negative 3 power 5. ده divide يبقى هعمل ماينس للباور يبقى negative 3 power 2. ده 2 دي even فبيكنسل النيجاتيف، عندي 3 power 2 يطلع معايا equals 9. طب لو عملت ده يا مستر على طول على الكالكوليتر طلع لي 9 مفيش اي مشكله. تمام. تعال نخش بقى على الايكويشن. فاكرين في الايكويشن قبل ما نبدا نعمل سولفنج وفايندنج اوت للسوليوشن سيت خدنا حاجه اسمها سبستيتيوشن سيت. ان بيديني سيت وبيقول لي من السيت دي طلع لي السوليوشن سيت. فانا كل اللي انا هعمله هقول له كده if x equals 1، هاخد كل نمبر من دول واعمله سبستيتيوشن، يبقى 2 multiply ال 1 plus ال 4. لما اعمل 2 multiply 1 ب 2 plus ال 4 يبقى equal 6. ايه ده؟ دي doesn't equal 10، يبقى ده مش solution set. هعمل نفس الكلام if x equals 3 يبقى 2 multiply 3 plus ال 4. يبقى كل اللي انا بعمله بكتب نفس الايكويشن بس بشيل الاكس وهسيب ال 10 دي ماليش دعوه بيها دلوقتي. يبقى هنا 2 تايمز الاكس دي الفاليو بتاعتها ب 3 بلس ال 4. 2 تايمز 3 ب 6. 6 بلس ال 4 ايه ده؟ ده ب 10 يا مستر، يبقى ده سوليوشن سيت. ما كملش؟ لا نكمل. if x equals 5 هعمل 2 multiply ال 5 بلس ال 4. 2 multiply 5 ب 10 بلس ال 4 ب 40. ده doesn't equal 10. يبقى مين اللي اداني ال 10؟ هو ده. يبقى اكتب السوليوشن بتاعت ال 10. لا، اكتب السوليوشن سيت بتاعتك هي الاكس اللي ادتك ال 10 ال 3. اوكي؟ تمام. تعالى بقى نشوفها في الانيكواليتي. x plus 3 less than 5. اول حاجه هقول له if x equal 0 فهعمل 0 plus 3. 0 plus 3 equal 3 وال 3 less than 5 يبقى ده solution معايا. هقول f x equal 1 يبقى 1 plus 3 equals 4. ده ال 4 less than 5 يبقى برضو ال x ده solution set. طيب if x equal 2 هلاقي 2 plus 3 equals 5. انا عاوزها تبقى less than 5 يبقى دي doesn't not less than 5 دي equal ال 5. يبقى السوليوشن سيت مين بقى اللي اداني النمبر تكون less than ال 5؟ ال 0 وال 1. يبقى نكتب 0 و 1. اوكي؟ تمام. تعال نشوف next question. هنا بقى عاوزين نعمل finding للسوليوشن سيت على طول، بس خلي بالي باكد تاني شوف الاكس بيلونج لمين. يبقى انا بعمل الستبس بتاعتي عادي خالص وبعدين نشوف البيلونج لمين. فهنا عندي 5x بلس 2 تبقى in another side يبقى نيجاتيف 8 ماينس ال 2 تطلع معايا بنيجاتيف 10. طب ده 5 يبقى نعمل تايمز ديفايد يبقى الاكس ايكوال نيجاتيف 10
divide ال 5 يطلع معايا بنيجاتيف 2. طب الاكس belong لمين؟ للان. طب ده النيجاتيف 2 belong للان؟ no doesn't belong للان. يبقى السوليوشن set equals 5. اوكي تمام. تعال نشوف next one letter B. 4x plus 1 equals 17 والاكس belong للزي. اول حاجه البوزيتيف in another side negative. يبقى ال 4x equals 17 minus ال 1 يبقى equals 16. يبقى ال x equals 16 divide ال 4 يبقى equals 4. وال 4 هنا belong للزي يبقى السوليوشن set هتبقى equals 4. اوكي تمام. تعال نشوف next question. هنا بقى هناخد ال inequality. ادي بيقول لي هنا 2x plus 1 less than 7 والاكس belong للn. اول حاجه البوزيتيف in another side negative. يبقى ال 2x less than 7 minus ال 1 يبقى ال 2x less than ال 6. يعني ال x هعمل less than 6 divide ال 2 يبقى ال x less than 3. طب انا هنا محتاج النمبر اللي تكون less than 3 بس in n. يبقى انا عندي ال 2 وال 1 وال 0 وستوب. طب ليه ما خدتش النيجاتيف؟ انا بقول لك في n. طب تعال نشوف letter B. 4x plus 2 more than or equal negative 10. يبقى البوزيتيف in another side negative. يبقى ال 4x more than or equal negative 10 minus ال 2. يبقى ال 4x more than or equal negative 12. يبقى ال x نعمل more than or equal negative 12 divide ال 4. يبقى ال x نفسها هتبقى more than or equal negative 3. طب ايه بقى السوليوشن set؟ انا محتاج النمبر اللي تكون more than or equal negative 3. اول حاجه نكتب negative 3 عشان في equal. طب ايه اللي more than negative 3؟ عندي negative 2. في ايه تاني؟ negative 1. في ايه تاني؟ 0 1 and so on. اوكي تمام. كده احنا عملنا ريفيجن على الايكويشن والانيكواليتي. تعالى بقى نخش على الفوليوم. A cuboid whose total area is 132 centimeter square and the lateral area is 112 centimeter square. Find the area of its base. عشان اعمل finding out للاريا of base بعمل ايه؟ كل اللي انا هعمله هعمل التوتال اريا minus اللاترال اريا divide by 2. يبقى التوتال minus اللاترال divide by 2. فالتوتال هنا ب 132 minus اللاترال ب 112 over ال 2. لما اعمل دول minus يبقى يطلع لي ب 20 divide by 2 يطلع معايا ب 10 سنتيمتر سكوير. هي دي الاريا of one base. اوكي تمام. تعال نشوف next question. If the lateral area of a cuboid is 120 centimeter square and the dimensions of its base are 4 centimeter and 6 centimeter, find its height. دي كانت موجودة عندنا فين؟ في ال choices. فقلنا نعمل الهايت هو عبارة عن اللاترال اريا divide البارامتر. تمام؟ يبقى اللاترال اريا ب 120 divide 4 plus ال 6 all multiplied by 2. طبعا هنا 10 multiplied by 2 ب 20. لما اعمل 120 divide by 20 يطلع معايا equal 6 سنتيمتر. طيب number 9. في number 9 بيقول لي the length of a cuboid is 7 centimeter. Its width 3 centimeter and its height 5 centimeter. Find lateral surface area and total area. حتى لو ما قاليش هات اللاترال اريا انا محتاج اجيبها عشان اعمل فايندنج اوت لمين؟ للتوتال اريا. يبقى اول حاجه محتاج تعملها هي البارامتر. ليه محتاج اجيب البارامتر؟ عشان اعمل فايندنج لمين؟ لللاترال. يبقى length plus الويدث all multiplied by 2 يعني 7 plus ال 3 all multiplied by 2 يطلع معايا ب 20 سنتيمتر. بعد كده هجيب الاريا برضو الاريا اوف بيز
يبقى length multiply ال width، يعني 7 multiply ال 3 ب 21 سنتيمتر سكوير. يبقى اللاترال اريا هي البارامتر multiply الهايت. ادي البارامتر ب 20 multiply الهايت ب 5 يطلع معايا equals 100 سنتيمتر سكوير. طب التوتال اريا هي عبارة عن اللاترال اريا بلس 2 بيز اريا. يبقى اللاترال اريا اللي هي ب 100 بلس 2 multiply ال 21 يطلع equal معايا 142 سنتيمتر سكوير. اوكي تمام. تعال نشوف next question. A room in the form of a cuboid. عندنا room الفورم بتاعتها cuboid. Its inner dimensions are 7 meter, 3 meter, 5 meter height. It's wanted to paint its lateral walls and ceiling. The cost price of square meter is 10 pound. Calculate the required cost. أول حاجة هنا أنا محتاج أجيب التوتال اريا. ليه؟ عشان أقدر أعرف هعمل بينتنج بكام. تمام. فعشان أجيب التوتال اريا ده الكيوبويد يبقى أنا محتاج أجيب البارامتر الأول عادي خالص، هيبقى 7 بلس ال 3 multiply by 2 يبقى equal 20 متر. تمام. هجيب الاريا برضو اوف بيز هيبقى 7 multiply ال 3 يطلع معايا هنا equal 21 متر سكوير. تمام. هجيب بقى اللاترال اريا يبقى البارامتر multiply الهايت. البارامتر هنا ب 20 multiply الهايت ب 5 يبقى equal 100 متر سكوير. طب التوتال اريا، وهنا بقى نقف شويه. يا ترى الروم هنعمل بينتنج لكل الفيسز؟ لا، في فيس هنا هيتكنسل. تمام، اللي هو الفلور بتاعي الارضيه بتاعتي. يبقى انا هنا عندي lateral area plus 1 base area. يبقى انا هنا عندي 100 plus ال 21 يبقى equal 121 متر سكوير. كأن بالظبط بقول لك without lead. يبقى كلمة without lead LED دي يبقى كأنه بالظبط بيقول لي cancel base. تمام. فأنا محتاج الكوست برايس أو required برايس. يبقى هنا الكوست برايس بتاعي هيبقى equal ال 121 multiply ال 10 اللي هو الكوست برايس ل 1 متر. يبقى هنا يطلع معايا 1210 pounds. Okay? A square of side length 20 centimeter. Then area of shadowed part in square centimeter. طيب أول حاجة أنا هنا خلي بالي أنا ده اللي عاوز الشادود بارت بالنسبة لي. فأنا هنا عندي إيه؟ عندي circle وعندي square. طيب السكوير السايد لينث بتاعه ب 20 فهو الديامتر كمان ب 20 يبقى معنى كده ان الراديوس بتاعي ب 10 سنتيمتر. اوكي؟ يبقى الراديوس ب 10. طيب اول حاجه هعملها هي الاريا اوف سكوير. يبقى هعمل سايد ملتبلاي السايد يبقى 20 ملتبلاي 20 يبقى equal 400 سكوير سنتيمتر. بعد كده هعمل كالكوليت للاريا اوف سيركل. الاريا اوف سيركل هتبقى باي ار باور 2. الار في الباي فين؟ اهو بيقول لك consider باي 3.14 يبقى 3.14 ملتبلاي الار الراديوس اللي هو 10 باور 2 يبقى ايكوال معايا 314 سكوير سنتيمتر. يبقى الاريا اوف شادود بارت ان انا هعمل الاريا اوف سكوير ماينس الاريا اوف السيركل يبقى ال 400 ماينس ال 314 يبقى ايكوال معايا 86 سنتيمتر سكوير. اوكي؟ ده الاريا اوف شادود بارت. تمام. تعال نشوف question number 12. A circle its circumference is 44 centimeter.
calculate its area والباي 22 over 7. اول حاجه ده الجيفن هنا السيركمفرنس، يبقى انا محتاج اجيب الراديوس. الراديوس اعمل ايه؟ قال لي circumference divided 2 by divided ايه 2 by. او ممكن نعمل حاجه تانية، ان احنا نقول ان انا اول حاجه هعمل الديامتر circumference divided by. مفيش مشكله لو انت مش عارف تعمل divide 2 by ازاي. يبقى هنا 44 divide ال 22 over 7 يبقى equal 14. ده كده الديامتر. يبقى الراديوس بالنسبه لي هيبقى equal الديامتر divide ال 2، يعني 14 divide ال 2 يبقى equal 7 سنتيمتر. يبقى الاريا بتاعتي هي باي r باور 2، يعني 22 over 7 times ال 7 باور 2 يبقى equal 154 سنتيمتر سكوير. تمام. تعال نشوف next question. بيقول لي find the area of shadowed part. عامل زي الملعب بتاعي ده. بيقول لي هنا عندنا الشيب اللي قدامي ده، لو انت بصيت عليه هتلاقي فيه هنا rectangle، وهتلاقي فيه هنا half circle وhalf circle، يعني one circle. فاول حاجه هعملها هنا ان انا اجيب الاريا of rectangle. الاريا of rectangle ان انا عندي length multiply ال width. اللينث هنا ب 6 او 8 multiply ال 6 يبقى equal 48 سنتيمتر سكوير. بعد كده الاريا of circle. طيب الاريا اوف سيركل هي باي ار باور 2. طب فين الار؟ قال لي ده diameter، ده كده diameter ب 6، يبقى الار هنا ب 3 سنتيمتر. والباي بيقول لي consider 3.14، يبقى 3.14 تايم ال 3 باور 2، يعني 3 تايمز 3. ممكن نعملها بالكالكليتر او انا هعملها مش من غير كالكليتر. يبقى هنا 9 تايمز ال 4 ب 36، 9 تايمز 1 ب 9 و 3 يبقى 12، 9 تايمز 3 ب 27 بلس 1 يبقى 28، وادي البوينت افتر 2 ديجيت سنتيمتر سكوير. ده كده الاريا اوف سيركل. طيب يا ترى بقى هنعمل ماينس زي الاكزامبل اللي فات او الكويشن اللي فات؟ لا. ليه؟ انا هنا مش محتاج شادد بار، انا محتاج كل الفيجر اللي قدامي ده الاريا بتاعتها كلها. يبقى انا هنا هعمل التوتال، يبقى الاريا اوف شيب هتبقى equal ال 48 بلس ال 28.26. اوكي؟ تمام. تعال نشوف next question. هنا بيقول لي a circle of radius length 7. It's divided into 8 equal circular sectors. Find the area of one circular sector. أنا هنا عندي circle الراديوس بتاعها ب 7. جميل. يبقى أنا هعمل الاريا of circle، يبقى by r power 2. يبقى أنا هعمل ال 22 over 7 times ال 7 power 2. تمام. يطلع معايا equal 154 سنتيمتر سكوير. الاريا دي او السيركل دي تعمل لها ايه؟ divided into 8 equal parts. يبقى الاريا of one circular sector هتبقى equal ال 154 divide ال 8. يبقى بعمل ال 154 اللي هو الاريا of circle divide مين؟ ال 8. اوكي؟ تمام. Question number 15. Draw on a square lattice triangle ABC where A 4 4, B 0 2 and C 6 negative 2. Then find its image by translation. يبقى انا اول حاجه في البليس ده في المكان ده كده هعمل البوينت وهعمل الايمج. دي اول حاجه هعملها. البوينت عندي A ب 4 و 4، ال B ب 0 و 2، ال C ب 6 ونيجاتيف 2. ال A داش ان انا هعمل ال A بلس الترانسليشن بتاعي، يبقى 4 بلس نيجاتيف 4 يبقى 0، 4 بلس ال 1 يبقى 5. بعد كده ال B داش هعمل ال 0 بلس النيجاتيف 4 بنيجاتيف 4،
ال 2 بلس ال 1 يبقى 3. ال سي داش هعمل ال 6 بلس النيجاتيف 4 ب 2. النيجاتيف 2 بلس ال 1 يبقى هنا عندي ب نيجاتيف 1. هبدأ هنا اعمل اللاينز بتاعتي، ادي الواي اكسس وادي الاكس اكسس، وهبدأ احط النمبرز بتاعتي، ادي 1 2 3 4 5 6 نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3 نيجاتيف 4 نيجاتيف 5. هنا 1 2 3 4 5 1 والنيجاتيف 2 والنيجاتيف 3 والنيجاتيف 4 والنيجاتيف 5 and so on. طيب 4 و4 ادي 4 في الاكس تعمل اب لل4 للواي، ادي كده A. البي 0 2 0 اب لل2 ادي البي. السي 6 ونيجاتيف 2 6 اب لنيجاتيف 2 داون، يبقى دي السي. اعمل بقى ماتشنج ما بين ال3 بوينتس اهو كده، انا عملت التراينجل بتاعي. طيب عاوزين نعمل بقى الايمج 0 5 0 اب لل5 دي A داش، B داش نيجاتيف 4 و3 ادي البي داش. السي داش 2 نيجاتيف 1 2 وداون لنيجاتيف 1 ادي السي داش. هبدأ اعمل ماتشنج ما بين ال3 بوينت، هلاقي نفسي ان انا عامل فعلا الترانسليشن لنفس الشيب بتاعي. اوكي، ده ازاي بنعمل ترانسليشن في الاكزام. طيب تعال نشوف next question. A box contains 4 white balls, 7 red balls, 1 ball is drawn randomly. Find the probability that the drawn ball is white. اول حاجه محتاج تعملها هي الاس. البولز اللي هتطلع لك هي white وريد. بعد كده هتقول ال n of s اللي هو التوتال بتاع البولز. عندك 4 بلس ال 7 يبقى 11 بولز. عاوز الوايت يبقى 4 over 11 ودي السامبلست فورم بتاعتها. not white يعني بكنسل الوايت يبقى 7 over 11. اوكي تمام. تعال نشوف next question. بيقول لي a fair die is rolled once and the number of dots on the upper face is observed. Write down the sample space. طبعا احنا متعودين وقلت لكم حتى لو هو ما قالكش اكتب السامبل سبيس انت تعملها من نفسك. يبقى السامبل سبيس بتاعتك هي 1 2 3 4 5 ال 6. بعد كده تقول لي ان اس هيبقى عندك 6 elements. letter A بقى getting a number greater than 6. هو في هنا greater than 6 يبقى 0. number 2 عاوز getting a number satisfying الانيكواليتي دي. ايه ده؟ مش فاهمها دي. ما هو بص كده هي between ال 1 وايه وال 6. يعني 2 و 3 و 4 و 5 بس كمان ال 1 ده equal وال 6 equal يعني all number يبقى 6 over 6 يعني ب 1. طب letter C انا عاوز النمبر between ال 2 وال 4 يبقى ال 3. في حاجة تانية؟ لا. فواحد سمعته قال لي نكتب 3 over 6. لا هي ال 3. how many 3؟ عندك 1 element يبقى 1 over ال 6. اوكي تمام. تعال نشوف last question. ده اللي هو نعمل باي شارت. بيقول لي هنا the following table shows the ratio of producing electric sets. set kind عندنا first one, second one, third, fourth. ratio of production. represent this data by pie chart. اول حاجه محتاجين نعملها ان انا اجيب الاول ال measure of angle. ال measure of angle of first وبعدين اجيب ال measure of angle of second وبعدين اجيب ال measure of angle of third measure of angle of fourth. يبقى دي اول حاجه بتعملها، ما بتعملش درو على طول. الفيرست 30% يبقى 30 over ال 100
multiply ال 360 يطلع معايا equal 108 degree. طيب السكند 15 يبقى دي 15 over ال 100 multiply ال 360 يطلع معايا equal 54 degree. بعد كده هعمل الثيرد. الثيرد 40% يبقى 40 over ال 100 multiply ال 360 يطلع equal 144 degree. بعد كده الفورث هعمل ال 15 over ال 100 multiply ال 360. بعد كده تيجي تعمل circle، تروح عامل هنا circle. بعد ما بتعمل السيركل بتعمل الراديوس بتاعك اهو، وبعدين بتحط البروتراكتور بتاعتك، تعمل ميجر 108. واول لما تعمل ميجرنج ال 108 تعمل ماتشنج. انا كده عملت ال 108 يبقى دي الفيرست كايند. بعد كده عاوز اعمل 54 يبقى ال 54 هلاقي نفسي بعمل الانجل كده يبقى ده السكند. ال 144 هلاقي برضو البروتراكتور بتاعتي عملت كده يبقى ده كده الثيرد. طبعا هنا مش معايا بروتراكتور بس لازم اعمل ميجر لكل انجل من دول، وده هيكون الفورث 1. اوكي، بكده نكون خلصنا المراجعه النهائيه الخاصه بالماث. اتمنى لو كون وفقت فيها، ولو في اي خطأ فيه سامحوني، ده من نسيان، والنسيان من الشيطان، فاعذروني لو في اي خطأ عندي. اتمنى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. انا عارف ان الفيديو كبير شوية بس انا حبيت ان انا الم المنهج كله، وزي ما انتم شايفين انا ما سبتش اي كويشن ممكن يجي في الامتحان. بالتوفيق ان شاء الله، واشوفكم ان شاء الله السنة الجاية في بريب 1. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.